انا بعرف كلياتكم عم تستنوا اخبار عن مضيق هرمز. طلع القرار وحنسمعه سوا. مضيق هرمز، نعم، تحت سيطرة أحفاد علي بالكامل. شو هن؟ كل حدا بده يمرق منه، نحن عندنا شرطين. لازم تجيبوا صورة الإمام علي عشان تمرقوا يعني. علي شخصيا. وثاني شرط بدك تقول لا، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. على فكرة هذا البني آدم كثير أهبل، وفكروا انه هن ايران بتحبه كثير، وهن مفكر انه هو من شيعة علي، انه هن من جماعة ايران، وايران بتمدهم وتاخذهم. لا حبيبي، انت عربي، انت تتكلم اللغة العربية، يعني معناتها انت مكروه عند ايران ابدا. يعني كنت سني ولا كنت شيعي ولا كنت مسيحي ولا كنت درزي ولا شو ما كنت تكون، ابدا ابدا ابدا، انت اسمك ولا شيء عندهم. عرفت شلون يا شيعي يا اهبل؟ والمجرور شو بذكركم؟ يعني لحالكم لازم تعرفوا، اكتبوا بالتعليقات، وشكرا.